هذا ال secteur وشنو ال secteur طاح فيه ظروف وين كان راقد، من بعد دار un petit effort، من بعد نجح، بصح نسى الماضي تاعو. نعطيكم حاجه، انا علاه تضاربت مع خطره مع ال secteur. على كل حال هو يعرفني، نهار كي كانت الفهامه هو كان يتصور معايا. على كل حال هذه بالك يبداو يحطوها في، هو كان يتصور معايا ويقول لي سليم ندير numéro قبل ما تفوت نتايا باش يعرفوني. معليش، ما انا كنت نتبع مصطفى بلا حدود، يعني شوف. يعني نقدر نقولوا ربما ساهمت في شهرة عبد القادر السكتور. لا، ما ساهمت. ربما كان لا، قلت لا، لي لا. كان ربما صورة لا، كان لا، ربما لا، باش لا، يلتقط لا. معك صورة. لا لا، ما نساهمش، ما تقدرش تساهم. هو ده مثلا كاين ربما نحكي نكتة ما وصلتش، ربما هو يدي النكتة تاعي ينجح بها. بصح هذه الشعب ما يامنك فيها، يقول نقول بصح تاعي، بصح يقول لك سمعناها عنده. معليش، النجاح اي انسان ينجح، تنجح بغى بالحسد بالبغض اي حاجة تنجح في الدنيا هذه. يعني بالك غير ربي، الانسان des fois يتقلق على النجاح تاعو. انا اللي غاضتني ال secteur نسى الماضي تاعو ونسى باللي كي في وقت ما كي كان هو يحوس يتصور معايا. معليش، انا تاني نفرح، انا تاني كنت نتصور معاه بلا حدود، انا تاني كنت نشوف احمد قادري نموت عليه، بس ما ننكرش كيش كنت. يعني هنا راك تقول باللي عبد القادر سيكتور يدي المحتوى ديالك ويعاودو بطريقته لا الخاصه. لا، انا كانت عندي لهجه وهو عنده لهجه. يعني حتى وين ندي له انا وهو يدي لي، ناجحين في زوج. وعلاه؟ parce que انا اللي نجحني اللهجة وهو اللي نجحته اللهجه. Justement كنت راح نقول لك باللي.